ها حجي، ليش تاكل وايد؟ دير بالك على روحك، جفيني شرك خناك. شلون هم اللي ما يسبحون؟ يا ابو جويسم، ها شو صاير ابيض؟ اقدم لك ابوي. شلونك حبي؟ انت مو جواسم ابن ام جواسم الملحة؟ ابويا هذا يقول انا اخلي بالليل فازلين، بس ابد ما يفيد وياي، يقول ولا قاعد احصل على نتيجة. ما عندك منا شغلة تخليه ابيض؟ شلون ما كان دبرها، ما تقدر منا يا معود. ولك هذا شي يفيد وياه. اوف، مع الاسف عليك ابويا. قل له عندي لك شغلة، يقول عندي لك مهمة، إذا ردت يوديك عليها، بها خبطة، إذا تريد تستفاد هو يستفاد همين وانت تستفاد. ايه يلا عادي. قل له بها خبطة زينة، يقول بها خبطة زينة تخليك أبيض. انا اشوف الامله حلو، بس هو ابد ما يقتنع بروحه. شو تقول نصلخ جلده ونبدله على مود يصير ابيض؟ كيفه؟ يقول بكيفه. لا، انا اختار المهمة. عود انت مصدق هذا يصير ابيض؟ اني جاسم ما شو اسوي بالسيارة؟ هاي عندي وحدة اصلا، انا طيارة مو سيارة. وهاي وصلنا، هو قال لي اكو سيارة بيها خبطة، خل نروح نشوفها. يعني بس لا يضربوني بوري. ايه اكو شي، تعال انزل انزل. اوه. يلا من ده. ولك ايش سويت؟ غبر ما اشوف سيارة قدامك اثول. تراني ما احكي يا باشا. اثول. شنو هاي؟ معقول انا مو خوش صاير؟ هاك فانا اعلمكم، شوفوا. إيه، خرب، ولا كان غبر. إيه. وين راحت هاي السيارة؟ ايه عقبناها. شوف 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 الفرة، شوف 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 شوف. لك شنو يابا؟ اخ، لطمتها وما انشبت الخبطة. شوف والله، اي هاي اي هاي، هاي الخبطة مخلي لي اياها هنا. اقول لك ذولا اكو ناس اجوا. ها شنو هذا؟ او سيارة ابوي. ايه عود عبالك اخليك تلحق بي مو؟ هاك هاي سيارتك راح افجرها. يابا غير ما احكي انا اعلمك على هاي الضربة. ايه انفجرت بي. يلا هسه شلون؟ هسه ما اقدر استعمل الخبطة هسه. انا اروح اوصل هاي السيارة لهذا ابو الاندومي. يحكي وياي وحلقه متروس، تعال. يا طاح شنو هذا؟ جاسمي على هاي التربة يعوف السيارة. أوه. تشتم على امي ما بص. اجيك ارجع لك لا بعدك عايش. جينا نقتل المهندس. دواخر عند دربي يا معود. بالكم. هذول صاروا ضروق. شنو هاي؟ خلنا نلطمك، تعال. ابو جاسمية. أوه. يا يمي، وين هذا؟ وين؟ تعال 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 تعال، هذا وراي وراي، راح اسد عليه الطريق هذا. ما لحقكم، ما اعلمكم. ابو وجه المزنجر. ايه انفجرت علي. اليوم وراك ورا. ايه شنو ايش قلت؟ يعطيني هسه راد يكمل الكلامات. يا ابويا ما اصدق راح اصير ابيض، يا ما اصدق. يا ابا اطلع قدام البنات واتباهى بوجه الابيض. حلم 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 كون يتحقق. هسه أنا لو اسمر ولا املح احسن. الشرطة قامت تلحق وراي، شو السالفة هاي؟ خل القي لي اقرب دربونة شيت بيها. وين القي دربونة؟ أخ. أوه، أبوي. ما تلحق خطية. اي ولك راح اشردي. اوه. اقرب. اخ يابا، الدرابين احسن من الشارع يا اخي. هاي المنطقة كلها شوارع، ما ادري شنو السالفة. بس اريد اوصل اخلي الخبطة على وجهي فوت حالي. ايه دعيمة، لك شنو هالحظ يا اخي؟ ماكو هيك شارع، شارع لو جبل. اخ يمه. شنو هاي؟ وسمى وعرج هسه بدأت بلوة فوت حالنا مالك والنوب جاني هذا. لكن فوت حالي ويلي. أخيرا راح نكمل. بالنوب جت انت. ايوه حصلنا الخبطة. نروح نجربها على وجوهنا بالله تفيد. اخ يابا، اشتم ريحة وسخ. هاي شوي يسموه عرفه. هذا صاحبك ابو الوسخ. شوف الخبطة مالته جابت نفيع لو لا، على المود بعد ما يحكي علينا. ما بينا حيلك اليوم جاينا ريحته تقتل. اليوم اشيلكم من الجذر. ولكم قشمرتوا علي، خليتوني اشتغل لكم وطيتوني خبطة ما تشتغل اصلا. انا اعلمكم بسيطة. كمان جوا اسمي ابن ام اقعد جاسمين. راحة، اقعد راحة. غبي. ايه ما صوتكم، صوتي انا خايس صدقت بيكم، او انتم خلقت تصدق. انا اعلمكم بسيطة. انا جوا اسم تاغنا عن بالكم صقار المنطقة. يا مطل لازم تخليها على وجهك كلها يلا تشتغل. صدق؟ اي صدق لازم تخليها كلها على وجهك. راح اجرب.